الصبح. من الصبح؟ كلها تبيع مويه؟ ايوه. كم واحدة بعت؟ والله كان ها؟ ريال. ريال؟ كم حبة كان معك؟ ما ادري. ها؟ ما ادري. ما تدري؟ خذ، خلاص هذول كلهم لي. ها؟ خلاص. ايش اسمك انت؟ اسماعيل. اسماعيل؟ من وين انت؟ سوريا. من سوريا؟ ما شاء الله عليك. تروح المدرسة ولا بعد؟ لا. لسه بكير صح؟ قديش عمرك؟ 4 سنين. 4؟ 8. 8؟ ما رحت المدرسة؟ بتعرف تقرا وتكتب؟ بالمرة ولا شيء؟ الله يقويك، الله يوفقك، الله يسهل لك. من سكان هالمنطقة؟ ساكنين هون قريب من هون؟ ها وين ساكنين؟ الدار البيضاء. ها؟ الدار البيضاء. الدار البيضاء. يا الله، كل يوم تيجي هون ولا بس يوم الخميس؟ لا يعني بعض الأحيان أجي، لا بعض الأحيان لا. بتيجي لحالك ولا مع الأهل؟ لا مع أمي وإخواني. إيه. وأختي وإخواني وأختي يظلون بالبيت. الله يعينك. ما بدرسوك خالص ولا ألف ولا باء ولا شيء؟ ما عمرهم مسكوك ورقة وقلم عرفوك لحروف ألف باء؟ بالمرة ما بتعرف ولا شيء؟ حتى اسمك ما بتعرف تكتبه؟ لو بتشوف اسمك ما بس أعرف أكتب اسم بابا. اسم بابا، شو اسم بابا؟ علي. علي؟ حلو اسمها. الله يحفظك. يلا بروح. يلا بالسلامة. مع السلامة.